بابا هو مزيج لمادتين بينهما أيون مشترك متكون من حامض ضعيف وملح أو قاعدة ضعيفة وشنو؟ يكون له القابلية على مقاومة الأس الهيدروجيني عند إضافة إما حامض قوي أو قاعدة قوية. البارحة أخذنا الأيون المشترك، الأيون المشترك مادة وبعدين شو يصير؟ مو لا بابر لا أصلا شقد وبعدين يصيرون لا. وضح الفرق؟ مادتين بينهما له القابلية على مقاومة، يعني راح نضيف له إما حامض قوي أو شنو؟ قاعدة قوي. القانون اللي أخذناه البارحة مال الأيون المشترك تركيز الاتش الموجب يساوي كي اي في اسيد على سالب، وقلنا الاسيد يعني حامض والسالب يعني ملح. مو هذا القانون نفسه اذا ضربناه بسالب لوغاريتم شو يصير؟ الاتش تصير بي اتش، الكي اي تصير بي كي اي، هذا الضرب يتحول سالب لان اللوغاريتم الاول بالثاني يصير لوغاريتم الاول زائد الثاني. لو ذول ينقلبون يصير سالب على من؟ على اسيد. هذا قبل الاضافه. هذا شنو؟ تريد تختار القانون الاول القانون الثاني كيفك، ان اثنيناتهم نفس الحل بس شنو بطريقه مختلفه. اثنيناتهم الف يعني هسه هذا القانون مال كم ماده؟ اثنين. لا اثنين حامض وملح، حامض وشنو؟ وملح. هسه راح يصيرون ايش قد؟ ثلاثة. حامض ضعيف وشنو؟ وملح مضاف إليه حامض قوي. كم مادة صاروا؟ ثلاثة. كم مادة صاروا؟ ثلاثة. هذا القانون مال المادتين ثابت ينزل نصا، بس تقول بي اتش 2 يساوي بي كي اي زائد لوج صارت على اسيد. ليش؟ لان حامض ضعيف، حامض ضعيف يعني القانون ايش فيه؟ نصا. الحامض القوي هذا الحامض القوي من يتفكك ايش ينطينا؟ مو لو لا تنكتب اتش بالبسط واتش بالمقام. اتش بالبسط واتش وين؟ هسه انتبه شلون تعرف الاشاره حتى ما تخطا. هاي منو؟ تقارنها ويا المقام. مقارنتك ويا من؟ ويا المقام. اتش تشبهها لو لا؟ تشبهها لو لا؟ اذا تشبهها الاشاره شنو؟ هاي عكسها. اتش والمقام اتش تشبهها لو لا؟ اذا موجب عكسها سالب. اذا ما فهمتها انتبه للنقطه الثانيه راح تفهمها اكثر. استاذ بالقاعده راح تصير سالب. سالب. حامض ضعيف وملح لكن مضاف اليه قاعده قويه. احنا مضاف ما عندنا ضعيف، مضاف هذا دائما شو تكون؟ قوي. القانون ايش فيه؟ لان حامض ضعيف وملح. لا نفس بي اتش يساوي بي كي اي زائد لوج صارت على اسيد. تغير شيء؟ تغير شيء؟ لا. مضافك هالمره من هي؟ قاعده. القاعده تنطيني اتش لو او اتش؟ او اتش السابق. مو تنكتب وحده بالبسط بالمقام ووحده بالمقام. موجب سالب. هذا منو؟ هذا اتش. هذا منو؟ وهاي او اتش تشبهها؟ لا. اذا سالب. وهاي موجب. هسه عرفت ايش وقت سالب وايش وقت موجب؟ اتش ايش قلنا؟ هاي عكس اتش شنو؟ اذا سالب. ها؟ نعم استاذ. واضح الاشاره؟ تمام. هسه نجي للمضاف القوي. ملاحظات المضاف من هو؟ القوي. المضاف يا اما تروح الكلمه اضافه يعني بعد شنو؟ بعد اضافه. هنا اكو حكي
وارقام الحد من؟ حد الإله. من كلمة إضافة المن؟ المن؟ للإله. تلقى وحدة من ذن راح اكتب 4 احتمالات. من كلمة الحد من؟ سؤالك بابا نوعين. إذا جملة واحدة سؤال واحد، تعال هاي من إضافة الحد من؟ اكو أسئلة ودائما يكررونها بالوزارة وهي الأكثر تجي بالوزاري، يسوي السؤال نقطتين. أولا قبل الإضافة، وثانيا إذا الثانية هي هذا الحكي خاصة. من يصير السؤال شنو؟ نقطتين. بس إذا السؤال لا جملة واحدة تجي المن؟ من إضافة المن؟ دول يخصون يا إما الحامض القوي يا إما فقط. الحالة الأولى تركيز فقط. تركيز فقط. هذا ويطبق مباشرة. ناخذه ونطبقه مباشرة. تبغى يا شلون؟ يقول لك بعد شنو؟ اضغط 0.01 مولاري. فرضا هذا الرقم يتغير بس كمثال. من حامض الكبريتيك. هذا الحامض هم شنو؟ يتغير يا اما حامض يا اما قاعدة، وهذا الرقم يتغير. إيه احنا مو قلنا نريد من اضافة الحد الى؟ لقينا اضافة ولقينا شنو؟ الى. من اضافة الحد الى كم رقم لقينا؟ 1. كم رقم؟ شنو وحدة؟ والمولاري يعني شو نسميه؟ نسميه تركيز فقط ويطبق واضح الحالة الأولى؟ واضح الحالة الأولى؟ هاي الحالة الأولى. يعني تلقى بس شنو؟ بس رقم واحد. بس رقم واحد اللي هو تركيز. الحالة الثانية تركيز بس شنو؟ وحجم. يطبق التخفيف. منو يطبق؟ التخفيف هو M1 V1 يساوي M2 V2. ماخذينها بالخامس العلمي. الM1 والV1 الموجودات بالسؤال تنزلها تنصا. هذا دائما شو يكون؟ وهذا بكل الأسئلة شو تخلي؟ خلي اكتب لك الحل. بعد إضافة. بعد شنو؟ 1 ملي لتر. شنو الملي لتر؟ حجم. الملي لتر شنو؟ حجم. من فرضا هيدروكسيد الصوديوم. المضاف مو لتر. ما يضيفون لتر هواي. المضاف دائما يكون كمية قليلة وبما بس الحجم الأصلي باللتر. من هيدروكسيد الصوديوم بتركيز يعني ثابت، يعني اذا اجلته ما نضيف مستحيل مضاف لتر. وين المضاف؟ المضاف كمية تكون لازم صغير قليل، لازم تركيزه 10 شنو؟ مولاري إيه. وصلنا للإله ولا؟ هسه نجي من يا كريم المن كم رقم لقينا؟ 100. عباس هي عادي مضاف لتر بس علميا ما مقبول. بس اقصد على الالف هاي. لا هذا الالف هو لتر وانا حولته من لتر. واضحه؟ هو مو من لتر، هو كان بيا حجم بيا وحده باللتر وانا حولته من لتر المن. لان هذا بقيته بمن؟ وهذا حولته من لتر الى ملي لتر. هسه كم رقم لقينا؟ هذا الملي لتر شنو؟ وهذا اصلا هو قال لك بتركيز مو لا. اذا لقيت تركيز وشنو؟ التركيز وحجم تطبق لهم يا قانون. وين التخفيف؟ الأم1 والبي المتفق عليه دائما، وهذا تسحب الأم2 يصير 10 على اليمن 0 أو بوينت أو 1. هذا تركيز الأكسيد. واضح؟ شو وقت نسوي تخفيف؟ إذا لقينا تركيز وشنو؟ حجم. تركيز وشنو؟ هاي يا حالة ثانية. زين شنو وحدات قياس التركيز؟ يا اما ام يعني مولاري حتى تعرف الرقم هذا تركيز، او مول على لتر، او كلمة مولاري. يعطيك رقم ويقول لك وراه شنو؟ مولاري. اذا هذا تركيز. فاذا لقيت مولاري او مول على لتر او مولاري اذا هو شنو؟ التركيز نفسه. الحجم اما لتر او ملي لتر، بس المضاف قلنا دائما بيا وحده بالملي لتر. المضاف شو يكون؟ ملي لتر. الحالة الثالثة عدد مولاته شنو؟ التركيز المولاري
يساوي عدد المولات على الحجم شرط أن يكون باللتر. شرط بمن؟ باللتر. شنو فرق الحالة الأولى عن الحالة الثالثة؟ الفرق بالوحدة بمن؟ هذا شنو وحدته؟ أو مول على لتر. العدد المولات بس مول. ها؟ هاي لا، مول على لتر تركيز. إذا بس مول، إذا بس مول، هذا من هو؟ وهذا هذا حجم. مو؟ لا. بعد إضافة 0.025 مول فرضا BaOH باي. وصلنا إلى لا. هاي الحالة يراد لها الحجم مو شرط نلقاه بهاي العبارة، عادي ألقاه قبل الإضافة أو بعد الإضافة. مال هاي الحالة فقط الحجم مالها مو شرط هنا محصور. واضح ولا لا؟ يعني عادي نلقاه قبل، بس أنت إذا لقيت مول لازم ايش تلقى؟ حجم. إذا لقيت مول يعني عدد مولات، إذا العدد مولات لازم شو له؟ حجم. ايش لقيت؟ مول. إذا نقول التركيز المولاري، عدد المولات على اليمن باللتر. عندك عدد مولات لو ما عندك؟ منو البقاء؟ دوره بالسؤال. واضح؟ تلقاه وين؟ بالسؤال. عوضه وتقسمه وتطلع اللي هو التركيز مال BaOH وتسوي له معادله وتكمل. هاي حاله. الحاله الاخيره كتله وكتله موليه بس شو ياهن؟ شو ياهن؟ حجم. هاي الحاله الاخيره ماكو اوضح من عندها. خلنا نكتبها واقول لك شلون ماكو. التركيز المولاري هو الكتله على الكتله الموليه في الحجم بس مشروط بمن؟ شلون ماكو اوضح منها. شنو وحده قياس الكتله؟ غرام. مو ولا شنو وحده قياس الكتله؟ عندنا وحده من الحالات بها غرام. اذا واضحه ولا مو واضحه؟ اذا لقيت رقم وحده غرام اذا هي شنو؟ حالة غرام. الكتله الموليه وحدتها غرام على مول، والحجم قلنا اما لتر او مليلتر. هذا يا هو هاي كتله موليه. هذا هسه واحد يقول استاذ التركيز والكتله الموليه نفس الركز، شلون افرق بيناتهم؟ افرق بالوحده. التركيز هاي وحداته مولاري، مول على لتر مولاري، لكن الكتله الموليه وحدتها غرام على مول. غرام على يمن على مول. واحد كتله غرام مول موليه، كتله موليه كتله موليه. واضح؟ استاذ الثالث فرق بيناتهم بس بوحده القياس؟ اي بس بوحده القياس. تركيز مولاري هاي مول. الحاله الرابعه بعد بدي اكتبها ينطيك رقم بعد اضافه 1 غرام. بعد اضافه شنو؟ غرام. والغرام من هي؟ والكتله لازم تلقى وياها كتله موليه حجم لازم بعد. تمام؟ تمام؟ نروح على اول مثال اللي هو مثال 14. احسب تركيز ايون الهيدروجين وبي اتش. يعني كم مطلب؟ مطلبين مو ولا؟ المن المزيج مكون من حامض الخليك. شنو هذا حامض الخليك؟ تركيز حامض ضعيف. حامض الخليك هو حامض وخلات. طبعا تركيز حامض الخليك 0.1 مولار، وخلات الصوديوم هذا ملح. صار عندي حامض ضعيف وشنو؟ وملحه. تركيز الملح خلات الصوديوم 0.2 مولار. ومنطيك علما ان كي اي 1.8 في 10 أس سالب 5. تعال نرسم. يريد من هي؟ عندي كي اي لو ما عندي. لا يا ولد. عندي موجود. عندي الحامض لو ما عندي. عندي الملح لو ما عندي. هذا تطبيق. اتش الموجب كي في اسيد على صفر. اتش مطلوبه. كي اي بالسؤال.
حامض الخليك تركيزه 0.1. ايش قد تركيز حامض الخليك؟ خلات الصوديوم 0. ايش فيها المراتب مال الكسر؟ تروح مو ولا هاي المراتب هسه 0.5. هذا البوينت يجي ويذولا كانوا 5 شو يصير؟ 6 راح مو 18 تقسيم 2 9 في 10 سالب 6. ها تقول لا كيف 0.5 في 18 90 والصبي يروح واضح؟ مو لا منو انحسب؟ تركيز ايون الهيدروجين اللي هو يريده. اكو مطلب ثاني يريد منه. اذا تريد تطبق هذا القانون لازم تجيب بي كي اي تحول مو؟ زين اكو قانون ماخذينه قديم نحسب بي اتش من الاتش بسهوله. صار لوغارتم. بي اتش هو سالب لوج الاتش. بي اتش هو سالب لوج الاتش. بي اتش مطلوب سالب لوج 1 العفو 9 في 10 سالب لوغارتم الاس. شلون اوزع لوغارتم؟ لوغارتم الاس هو الاس. وين الاس؟ سالب يجي ينضرب بمن؟ بالسالب. اذا شو يصير؟ 6. ايش فيها السالب؟ تبقى لان السالب جايه بالمقدمه تخص الاول وشنو؟ ثاني كان سالب سوته موجب تبقى. لو قلت 9 وين القى؟ 0.6 واساوي 0.4 مو لا يعني 10 ناقص 6 9 ناقص 9 وهذا ايش بقى؟ واذا تريد تحل بطريقه ثانيه حل بطريقه بس لازم تجيب بي كي اي وتل كي اي تحول وتكمل. واضح؟ واضح؟ سهل. هذا سهل. الورق اللي هو 80 14 ما تركيز حامض الخليك هالمره طلب تركيز الحامض. ايش طلب؟ مجهول. ما تركيز حامض الخليك في محلول يحتوي اضافه الى الحامض ملح خلات الصوديوم. تركيز الملح 0.3. ايش قد تركيز الملح؟ ليصبح بي اتش المحلول يساوي 4.31. نعطينا البي اتش وقيمه الكي اي 1.8 في 10 سالب 5. تعال هنا شوي. انت تطبق هذا القانون. هذا القانون بكيفك بس منو الانسب لك يعني؟ كي اي عندي والملح عندي بقى الحامض بس ما عندي اتش. عندي شنو؟ اذا اريد احول لازم اقول بي اتش يساوي 10 سالب بي اتش. واضحه؟ تعال بي اتش عندي والملح عندي. الحامض ما عندي بس ما عندي بي كي اي. عندي بس شنو؟ كي اي. وهم لازم احول. فتريد تطبق الاول لازم تجيب اتش منين؟ تريد تطبق الثاني تجيب بي كي اي منين؟ القانون الاول حلينا بيه راح نحل بيه من؟ بس خلي تجيب يا هي حاول وطنية بسرعة. وطنية بسرعة. لا تسأل ولا بي كي اي. بي كي اي هي سالب لوغارتم الكي. مو شكو بي معناه سالب لوغ؟ شكو بي شنو معناه؟ سالب لوغ. بي كي اي هو سالب لوغارتم 1.8 في 10 سالب 5 لوغارتم الاس. بي كي اي سالب بالسالب تنزل 5. ايش بيه السالب قلت؟ لوج 1.8 بالسؤال واساوي بي كي اي 10 ناقص 6 9 ناقص 2 وهاي حولنا البي كي اي ولا لا؟ هسه القانون بعد بي اتش يساوي بي كي اي زائد لوغارتم السالب على اسد. السالب على من؟ بي اتش بالسؤال 4.31. البي كي اي حولناه زائد لوغ. السالب او بوينت ايش قد؟ الملح خلات الصوديوم. حامض الخليك هو المجهول لان قال لي ما تركيز حامض الخليك. هذا الرقم يتحول لنا على مود يصير الارقام الجهه واللي بمجهول الجهه. 4.31 ناقص 4. لوج 0.3 على اليمن. منو الكبير؟ اشارته 4 ناقص 1 7 ناقص 3 وهذا لوج
0.3 على اليمن. هسه انتبه لهاي الحالة، راح تلقى بالسؤال علما ان لوج ال 0.37 يساوي سالب 0.3. احنا عندنا لوج ومال مجهول، مو لولا اللوج مال المجهول لازم نخلص من عنده، ما اقدر اطلع لوج مجهول. اقول تقسيم الطرفين على اليمن على اللوج، سالب 0.43 تقسيم لوج هذا اصلا سالب 0.43 راح تصير على اليمن على لوج، ناخذ لها اللوغاريتم المقلوب الموجود بالسؤال اللي هو 0.3 ايش قد؟ 37. ايش بيه لوج هذا؟ يعني قسمنا عليه صار 0.3 على اليمن على اسد وسطين، الاسد يطلع لبرا 0.3 باقيه على 0.37 اساوي صار 30 تقسيم يصير 0.030. كم 3؟ 10. ناخذ 9 مو 9 تعبر، راح ناخذ 8 في 7 8 في 3 29 يبقى الصفر الاول 40 كم 37 اذا يساوي 81 عادي هم راح يقل بعد. هذا تركيز الملح. العب لقينا سؤال 12. اقرا السؤال. احسب كتلة ملح ثلاثة الصوديوم. احسب كتلة، احسب كتبنا ملاحظة قبل يومين قلنا كل مادة يطلب كتلتها تركيزها مجهول. كل مادة يطلب كتلتها تركيزها مجهول. بدأ كمل ملاحظة سؤال 4 وسؤال 25 وثابتة هاي. شكو مادة يريد كتلتها نروح ندور عن من؟ عن تركيزها. احسب كتلة ملح خلات صوديوم. إذا ايش في تركيز الملح؟ مجهول. بين قوسين وخليك 82 غرام على مول. هاي من هي؟ الكتلة المولية من هي؟ كمل. اللازم اضافتها إلى لتر. اللتر حجم. اللتر من هو؟ حجم محلول حامض الخليك تركيزه 0.125 مولاري. تركيز الحامض هذا. اي ليصبح بي اتش المحلول 4.74 ومنطيك الكي اي. ايش منطيك؟ انت ببر بعد كي اي ما تريد، كل شغلنا بهذا القانون بعد. نايم هذا القانون ما نحتاج. ايش نحتاج؟ استاذ 125 تركيز الاي تركيز الحامض. نحتاج بي كي اي. ايش نحتاج؟ واحنا اللي لقينا لازم نحول نفس التحويل له نفس حتى الرقم نفس يعني. نقول بي كي اي هو سالب لوغاريتم منه كي بي كي اي مطلوب سالب لوغاريتم 1.8 في 10 سالب 5 لوغاريتم الأس بي كي اي ناقص 0.0 ونساوي وراح يطلع لنا 4.74 نفس لو مو نفس نكتب القانون بي اتش مطلوب العب لا بي كي اي زائد صوت عليه على نفس بي اتش بالسؤال 4.74 البي كي اي حولناها 4 لوك. السيرة الملح هو المجهول والاسد 0.105 هذا يتحول 4.74 ناقص يساوي لوك السيارة عليها ذولا صفر لوك السيارة على 0. لأن اللوغاريتم هذا راح اكتب نحفظ لوغاريتم الواحد صفر لوغاريتم العشرة واحد لوغاريتم 100 2 لوغاريتم الألف 3. مو قلت لكم على الصفر ما بي ولا صفر يعني صفر. كم صفر؟ 1. كم صفر؟ 2. كم صفر؟ لأن يحفظ ما عندي والباقي لا. هسه لازم نخلص من اللوج. نقول تقسيم الطرفين على لوج. اللوج المقلوب للصفر 1
لوج يروح سير للباوربوينت 125 وسطين 105 في 1 يبقى 5. هذا اللي انحسب تركيز الملح، اللي انحسب منه تركيز الملح. هالمرة ما يريد بس التركيز المتوقف، لا يريد الكتلة. وسطين الكتلة، التركيز عندي لو ما عندي الكتلة المولية بالسؤال والحجم بالسؤال مباشرة، بس حاصل ضرب. الكتلة تساوي التركيز المولاري بالحجم باللتر الكتلة المريض هاي مجهول. التركيز اللي حسبناه الحجم بالسؤال 82 في 125 5 في 2 40 1 4 2 في 2 2 في 8 16 مو ولا شنو؟ صفرين صفر 5 12 وهم شنو؟ كم ارتفع؟ 3 نقول 4 و8 12 و2 14 12 استاذ صحيح استاذ 6 و4 10 و2 12 5 4 و8 12 و2 هاي مو 14 مو 8 هاي 6 10 2 12 14 استاذ كمل صحيحه وقف هاي 10 مو 12 اي 10 صح. سابع احسب 3 10 بوينت 25 10 بوينت 25 لقد غدوا هاي